هسه الهدف النوب، هذا الهدف الرابع جاي. يا الله، الله اكبر. يونس. والنصر للعرب، عاش المناضلون، الله اكبر. عافية، لا تشوف، شوف شوف، لا تشوف. عافية. يا يابا، يا الله، والشبري. يا يابا. قاموا يلعبون والله. استمتع بيهم. هاي علينا كورة حميد، روح حفينا هالمرة. حميد، ارجع ارجع ارجع، يا يابا يا يابا يا يابا. لا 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 لا. فاول. لا ما لا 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 لا، قطع صحيح، طخ الكرة قبل اللاعب. مشي لعب فايد. بس يمكن عندنا لاعب واقع غادي، لا قام. فرحة حلوة. الله. حميد، لو عندي ادخل ما يخالف. الساحة العراقية على الرياضية، خبر عاجل، فاز العراق، هو من ايش يسمونه هذا؟ هسه عمل بدل الضايع. إيه. ستة ضايع. شنو؟ ستة. لا، شنو ستة؟ باقي ثلاث ثلاث. إي وين باقي ثلاثة؟ ثلاث. باقي الوقت الاصلي انتهى. لا هو لا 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 لا. فاول علينا. بس لا جزاء. فاول علينا. زاوية زاوية. ركلة حرة. حتى ذا يهدفون وذا. إي حتى ذا يهدفون. ما اقول هذا اثنينات. بس هانو. جو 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 جو. ما اقول لعبوا اثنينات. هو بشر. عافية رجعها. عافية رجعها. يقول بس هو يضحك. عندهم ثلاثة. وين يا محمد يا شيخ عيسى، الله اكبر. ما تبي السوق بالعادة. يا ولد، هو عادي عادي عادي. هذه مو عادة، مو عادة حبيبي، مو عادة هذا. مو عادي لعب. هذا جول. جول علينا، جول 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 جول. يا محمد، الله اكبر. قول زدوا تصفر خاطر، قول هذا ما في. هسه انتهت 3 دقائق. يا ابو بكر، انت حد من قلبها قلبها قلبها. هذا العادة. عندهم ثلاثة. البحرينيين هذا ناس تملس. إيراني؟ ناس. حتى ذا. هذا علينا حميد، علينا. لا بعد. جزاء. جزاء على العراق. نعم، يا شنو شنو شبي منير؟ جزاء على العراق. القصي عنده بطاقة صفراء النوب. يعني طرد. والله ما اهتمت، مرة ما عرفت هالشغلات. فاول دفعه مشينا. لا جزاء. لا جزاء. يا محمد، الله اكبر، الله ضربها. قولوا. توقعاتي 100%، 3-2، 3-2. يعني بدك ترى اول سوى حكايه. لا، 2 توقعاتي، قلت هم احنا هدفنا، هم يهدفون، احنا نهدف.